واحد السلام عليكم. ما قلتلكمش الدخله ديالي. بونجور لا فامي، جيسبر كو vous allez bien de ma part. جو في تري بيان الحمد لله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير الحمد لله. هو هذاك دونك فيديو جديد. اسمحوا لي خبرت عليكم السيمانه تاعنا مي فريمون كنت عيان ما حسيتش براسي قادر ندير شي فيديو غادي نعطي فيها وندير فيها شي فكره جديده. قلت اللهم نرتاح باسكو شي 4 ولا 5 سيمين وانا كندير فيديو مورا فيديو كل سيمانه. دونك خاصني شويه نرتاح ونعرف واش داك المحتوى اللي غادي فيه هو هذاك ولا لا. لا ديرنيير فيديو كانت شي شويه ما كانش تفاعل فيها بزاف، يعني كاين شي حاجه اللي ماشي هي هذيك، كاين شي حاجه اللي ما عجبتكمش. نتمنى تخليوها لي في لي كومونتير تقولوا لي شنو اللي ما عجبكمش، شنو اللي علاش ما كانش تفاعل بزاف باش نعرف ونحسن المحتوى ديالي. اليوم غادي نهضروا كيما شفتوا كنت غنهضروا على لا روتين كوتيديان ديالي او لا روتين اليومي باش نلعبوا على الكليك بين حنايا. فوالا لا روتين كوتيديان ديالي اوطون كو انتربرونور او لا مقاول ذاتي او لا فريلانسر كيما بغيتو تسموها. تنخدم غير من الدار. غنوريكم كيفاش كتكون الخدمه غير من الدار بحال بالنسبه لواحد فريلانسر تيخدم غير بوحدو ايتترا. تقد تعجبكم نتوما، تقد تموتيفيكم. دونك قدرت نبارطاجي معكم هذا الشيء باش تشوفوا ديك الحياه كيفاش دايره وتعرفوا شنو كندير، شنو الحوايج اللي كندير اللي تيخليوني نتموتيفا، اللي تيخليوني نكون كرياتيف، اللي تيخليوني تكون عندي انتاجيه في العمل كثيره. دونك نتمنى هذا الشيء يكون نفعكم. قبل ما تبداو لا فيديو ما تنساوش لايكيو وتابونيو لو كنتو جداد. مرحبا بكم معنا في القناه. بايجو صباح الخير. أنا بخير. واجدو ملي قلتي خص نسحبني صليتي هذاك الشيء علاش. يلاه لي بير خصنا ملي نشوفو الجولد بعدا أول حاجة نشوفو الحوايج اللي خدمنا بحال أودي. أنا تيبان لي راه سميتو راه حابس في سيبور تما مزيان واحد البايك وداك الشيء مخير كاع. حتى السطوب ما كبيرش بزاف، عندك فيه 17 كيلو. انا كنت بحالك ممكن دير فيه نتا شي باش تكون هادي الدخله ديالك خير. هذا خصنا نقيدوها الصاد، خصنا نصيفطوها للدراري في الجروب ان شاء الله. سمعنا مورانا اورو يا سيدي. اورو عطيني غير حبس السال حتى نفطر رابيدمون. شي فطور ناخد غير بنانه نخرج نزري شكون المواد ديالي هنا في الجيب. غادي تقدر عليها كامله. ناخد غير نص غادي نديرو في الثلاجه. نورمالمون متجيبنيش نفطر بزاف الصباح، مي هكا ملي تنكون غادي نجري خصني ناخد ناخد شويه ديال الفورس. دونك غادي نكمل نص بنانه اللي خديت. غنلبس حوايجي نخرج نزري اون دومي اور وراه ندخل للدار نكمل الخدمه. فوالا غنوريكم واحد الحاجه زوينه. هذا نخليه ساعه دائما بالليل هكا تعطي منظر زوين. كي جاكم قولوا لي في الكومونتير كيفاش. On se retrouve dans 30 minutes à Radio Nzerri et crash un peu. Voilà, go!
suis pas là pour vous dire non خرجوا ديروا السبور بصح بكري tout ça mais non mais اللي بغيت نهضر عليه اليوم سي كو هو لامبورطون ديال الفياق بكري على لا سونتي هيومين على لو مورال ديال الانسان على بزاف ديال الحوايج كيلعب عليه بزاف. ربي سبحان الله وتعالى راه ما جاش وقال لنا نفيقوا نصلوا الفجر بكري غير هكاك ندير لنا الصلاه الصبح بكري غير هكاك راه فريمون ما كيدير شي حاجه حتى فيها الا فيها المنفعه. صافي ان موا تقريبا وانا كنحاول نفيق بكري كندير واحد التشالنج ديال نفيق بكري نجري في الصبح بكري مي سي با سا نوتر سوجي سي كو ان فيت ا شاك فوا نفيق بكري ا شاك ماتان جو مو سون فريمون جو مو سون لو روا دو موند. ما كاينش شي حاجه اللي غتقدر تحداني ولا شي حاجه بحال هكا لان كنت اقوى حاجه اللي كتغلبني هو كون شو اريفي ا ديفي هذاك لا بور ديالي ديال الفياق بكري ديال الفياق بكري وديما الناس تيغلبني تنقول واش غير راه كاع نبقى غير ناعس تو صافي بقات حتى شي حاجه كتبلوكيني يعني اي تشالنج اي اوبستاكل جاني كان ما تيخلعنيش يعني كنفوتوها سي بيزار مي هاد لا سونساسيون كتعطيها لك الصباح داك علاش سموها مورنين ميراكل 1 حتى 5% اللي في العالم كيديروا هاد اللي عندهم هاد لابيتود اللي عندهم هاد اللايف ستايل اي تو بارمي ديك ليليت ديال الناس اللي في العالم كدير هذا الشيء دونك صدن واحد براسك تو اونيك وهذاك الاحساس تيخليك دير شي حوايج اللي ما كتكونش كتصور انت براسك تو ديكوفر لا فري بيرسون ديالك كما انت في هاد الوقيته خارج كتجري تو في ديجا بلان شوز 2 اور وانت فايق بنادم مازال ناعس بنادم مازال ما فاق مازال ما دار والو دونك تتحس واحد لو سونتيمون ديال لا سوبيريوريتي على كل شيء دونك تو فريمون كيلكان دو سبيسيال اللي زايد اللي داك لو سونتيمون دو سوبيريوريتي تيخليك دير شي حوايج اللي عمرك ما تتصورهم كديرهم لان ما عرفتش كي غندرفسكم مي خاصكم تجربوها جو سي با كومون نسبيكي هادشي مي واحد لا سونساسيون بشكل زوينه بزاف سا فو بوست en fait là quand je fais du sport ça le corps ديالي حتى هي ça fatigue مي لو مورال ديالي كتكون عندي واحد الانرجي لداخل ما كتكون على انفيني اللي ما كتساليش سي با لوجيك سكو جو دي مي سي لا رياليتي خاصكم تجربوها باش غتفهموني وغتعرفوها وكل شي اللي ديجا كيديرها يخلي لي كومونتير يقول لي رايو على الفياق الصبح بكري الا كان كيدير شي اكتيفيتي ولا نا لو فيري دو se réveiller de faire de la marche de lire اي اكتيفيتي يعني راها حتى هي مزيانه. المهم تفيق بكري جربوها اورغانيزيفو قدو ان بلانينغ ديروا اون شومان اون سي جامي تنفعكم. دونك لو ماتان كنبقى ابخي لا دوش كنبقى الحياه ديالي انا نوريكم البرودوي اللي كنستعمل اي اوسي كندير اون كريم دو جور اللي هي هادي باسكو وجهي اون فيت وجهي ميدم بزاف وما كونساي ندير هاد لا كريم هادي ا باز دو ويل دو كوكو لا وداكشي ديال داك الحبوب وداك التخربيق اللي تحيد. المهم سي با ترو بارلي في هادشي المهم انا سا في دو بيان دونك تنديرو شاك ماتان ملي كتبدا عندي لا جورني اي سا كونفيان زعما. بون ادينا الحوار قلت بيان زغارطيه طبعا ديك الشيته او ديبي كتجيك بحال اللي كتكون راه قاصحه مي لي طبعا بزاف عرفتي جادور داك الريحه اللي كتمشي الريحه مي كنقولوا للنسيم تكون بالصباح كيدخل واعر شحال من درجه كيجي واعر اللي كيدخل بالصباح. دونك كوم جي اون بيتيت شومبر تخصني نهويها او ميم طون نوريكم واحد اللعبه اش كندير. خديت هاد لو بارفان هذا ديرنييرمون تري سامبا نوريكم البلان سمحوا لي الروينه ديجا لو باكاجينغ واعر شوف بحال هكا تحلو تحلو ايوا كندير شي شويه فيها. اللعبه اللي كندير سيكو هادي ملي كنديرها في البيت اي كتخلي واحد الريحه فريمون واعره بزاف حتى ديك الريحه الناس تو صا كتحيد وهذه كتبقى بزاف فريمون ما كديرش ديك الريحه وكتمشي مي فريمون كتبقى بزاف فيكو في البيت بارتمون بون هضره كدير في بنادم ماشي عليك انا كنديرها شويه في البيت باش كتحيد ديك الريحه الناس باسكو الريحه كتجيني زوينه كنحس بها في خويدي ديال الصيف تو صا دونك نرجعها لبلاصتها بوستوا. دابا خصني ناخذ شي حاجه اخرى نفطر بها باسكو ديك لابانان ما عجبتنيش دونك حاجه كنديرها شاك ماتان. هذا عزيز عليا بزاف املو عرفتش كندير له اون فيت املو هذا باش بشكل انا نوريكم ماشي داك املو اللي تيكون جاري بزاف
هاد املو هذا سي لا بات داملو دونك باش كيفاش داير انا ديجا مشيت فيه واش كندير مع تكون بزربان شي مرات كنكون في كليونتيل خاصني نخرج اغلبيه كناكلو غير بالمعلقه دونك كما كتشوفوا سي دو لا بات هي فريمون بنين بزاف سواء كنديرو طاغشيني في الخبز سواء كناكلو مي انا فرونشمون اونتر نو جي بريفير لو مونجي كوم سا بحال النوتيلا ديالهم وديالو النوتيلا ديالنا انا نهضر هاد لي برودوي اللي بغيتو تلقاهم كاملين اللي وريتكم غتلقاهم سور لو سيت ويب ديال دار الانصاري اولا الباج انستغرام ديالهم انا غنخليهم لكم تحت لا ديسكريبسيون دخلوا تشوفوهم سورتو بور لي جون اللي ساكنين في فرنسا فرونشمون سي توب لي بري واعرين غنخلي لكم ان كود برومو ديال موان 30% هكا تكون عندكم ريدكسيون تستافدوا منها اي فوالا نكمل الانفو ديالي جو با بريباري لو فري بتي ديج دابا خصني نمشي نشوف القناه الاخبار ديال لا بورس بلومبيرغ اي ابري عاد سميتو دونك غنمشي نتفرج دابا نشوف شنو كاين الاخبار نتسنى تو سا اي ابري عاد نفطر مزيان دونك il est 8h30 تقريبا du matin دونك هنايا شنو كنشوف عندك الصباح باش تسمعني انا علاش كنتبع هاد لاشين سورتو سي سورتو بور لي باش كناخذ دي زيدي على لي زاكت نعرف شنو غادي كيس كون فا تريدي لا جورني الا كانت شي نيوز على جو سي با على لي غروند كومباني كوم ابل سامسونج ايتترا سا نوز ايد ا برون دي ديسيزيون في لو مارشي واش خصنا نبيعو واش خصنا نشريو حتى في لو مارشي ديال الفوركس لي دوفيز اي تو سا دونك كنتنض لهادشي واحد اون دومي اور نورمالمون الصباح فين تيكونوا لي زانفورماسيون لي بلوز امبورطونط اي فوالا سي تو هادشي اللي كاين هادشي اللي كندير نورمالمون اي جو برون نوت ديال كاع داكشي اللي انتريسيني اللي يمكن نخدم عليه دونك من بعد ما كندير هادشي كامل عندي تقريبا 8 11 ديال الصباح كتجي ليطاب ديال تو دو ليست دونك تو دو ليست شنو هي تو دو داكشي اللي خاصك دير ليست لا ليست دونك داكشي اللي خاصك لا ليست ديال داكشي اللي خاصك دير في لا جورني ديالك دونك عندكم دي زابليكاسيون يمكن لكم يعاونوكم تقادوهم سي سوا جوجل كالندر اللي ديجا عندكم كاملين سوا في الاورديناتور ديالكم سوا في التليفون دونك باغ جيميل اي سوا انا متيليجارجي واحد لابليكاسيون سميتها انيدو ini.do donc any.do فوالا تيليشارجيوها في انا عندي اندرويد دونك في بلاي ستور شاك جورني كنبقى تو دو ليست ديالي كسا برو ابوبري واحد 30 مينوت اي كندير فريمون اون ديتاي داكشي كامل اللي غندير في النهار كامل اي تيخصني في الاخر ديال النهار تيخصني نكون فوالا درت داكشي كامل سا ميد ا مورغانيزي كنعرف شنو غادي ندير ما كنبقاش تالف دونك لابليكاسيون هي هادي any.do دونك تدخل كدير اوجوردي مثلا دونك تيقول لك جو فو دونك هنا كتكتب شنو باغي دير مثلا تيعطيك دي شوا ابلي فيغ ديزولي راه داكشي ما تيبانش مزيان دونك سمحوا لي دونك فيريفي اوبتونير ايميل اي يمكن لك تبيرسوناليزي انت تكتب دونك تدير فوالا جو فو واتش بلومبيرغ دونك هذاكشي درت قبيلات كندخلها فوالا غندير فيغ لي كورس دونك غنمشي نتقدا خصني نديرها اليوم couper mes cheveux voilà بحال هكا غندير بحال هكا المهم كتبقى غادي كدير اون ليست اكزوسيف اي ابري ملي كتسالي مثلا حنا شفنا قبيلات بلومبيرغ اونصومبل كدير هكا بوم كتمشي فيلمي لا بارتي مورنين روتين ها هي بوم مشات فيغ لي كورس ها هي مشات بوم مشات دونك فوالا ابري صافي كتبقى غادي هكا النهار كامل جيسبر تكون فاتتكم تفيدكم هاد لابليكاسيون انا صراحه لا كتفيدني بزاف كتعاوني كما قلت لكم كنتورغانيزا كنعرف راسي شنو خاصني ندير في وسط لا جورني كملت دو ليست ديالي غندير هذا بصح قبيله داكشي دفعني اي ابري غنكمل الخدمه دونك تيخصني نجاوب لي كليون ديالي سور لي ريزو سوسيو اي تيخصني نقاد ماركتينغ سبورت ديالي دونك تو سكي كومبا بوبليسيتير لي فلاير ايتترا لي بوست بوبليسيتير سور لي ريزو سوسيو تنقدم انا سور فوتوشوب غنوريكم داكشي كامل اي عندي ان ابل اون كونف كول مع ان دي ديفلوبور اللي غيعاونوني غنقاد ان الغوريثم هادشي ديال التريدينغ غنقادو ان روبو اللي غنعلمو لا استراتيجي ديالي غيبقى يخدم يدير نفس الخدمه ديالي هادشي اللي غندير بور لا جورني اي غادي نجاوب لي كليون ديالي ديال ملحه ايجنسي جو بونس كو جو vous ai parlé de هادشي ولا مازال دونك جي كريي اون اجونس مكناس سميتها ملحه ايجنسي كنعاونوا الطلبه يمشيو يقراو في لاشين كنحاولوا نلقاو لهم لانسكريبسيون ديالهم في لو دومين اللي بغاو سكي تري امبورطون دونك ما كاينش داكشي ديال لا سيليكسيون بزاف بحال فرنسا دونك اي دومين بغيتي تقرا يمكن لك تقرا اي اون ميم طون تحاولوا نلقاو لكم اون بورس ا بارتير دو 50% حتى ل 100% et tout ça c'est par mérite donc l'agence راه محلوله في مكناس
غنخليكم لي ديتاي لتحت، غتلقاو لاباج انستغرام الا بغيتو تسولوا تماك، تسولوني على اي حاجه، على اللي باغي يدفع. راه كاين دو سيسيون، كاينه لا سيسيون دو مارس اللي راه مابقاش ليها بزاف وغادي تسد، اي كاينه لا سيسيون دو سبتمبر ديال العام الجاي. دونك اللي باغي يدفع نيزيتي با تكونتاكتوني سور لاباج انستغرام، غنخليها لكم لتحت. دونك دابا كنحاول نقاد اون افيش بوبليسيتير سور فوتوشوب، كنقاد لي بروشور ولي فلاير ديال لاجونس اللي قلت لكم عليها. دونك قررت نساليها، هادي مازال تخدم فيها، نوريكم كيفاش كان صعيب هذاك الشيء. دونك صن ايديتي لو تكست، كنحاول فوالا هادشي راه مازال ما كامل. دونك غادي تشوفوا ان شاء الله داك الشيء من بعد في لاباج انستغرام اللي غادي تساليه. فوالا علاش بديت بهادو، بوركوا باسكو لي كليون تكونوا مازال فاقوا الصباح، كنخلي هذيك جويه 11 هكاك عاد كنجاوب على لي ميساج، عاد كيوصلني لي ميساج من عندهم. سي بور سا كنحاول نسبق هادشي اللي كنخدمو غير بوحدي، عاد كنبدا نجاوب ديك الساعات الناس ديريكتومون كيما غنوريكم دابا. فوالا كندخل لاباج فيسبوك ديالي، غنوريكم واحد لو تروك تري سامبا. كنمشي للبوات دو ريسبسيون هي، اي اون فيت هنايا اوليو نبقى مثلا دابا انا سورتو شويه اكتيف سور انستغرام، كنجاوب الناس سور انستغرام. دونك اوليو نبقى كنحل التليفون اي كنجاوب فيه، كنحل فيسبوك كنجاوب فيه. دونك عندي واحد لابليكاسيون سميتها فيسبوك بيج. دونك تيمكن لي نجاوب هنايا على لي ميساج ديال فيسبوك ديريكتومون، ديال انستغرام نجاوب على لي كومونتير تما. هنا ديال انستغرام ديريكت كنبرك على هنايا، كنمشي ديريكتومون لي ميساج ديال انستغرام اي كنجاوب بهم سور اورديناتور. Ce qui est très simple à manipuler. اللي كتجاوب sur ordinateur بالكلافي ديالو كتكون très simple à répondre وكتجاوب بالزربه. دونك فوالا تقريبا انا راه عندي واحد 20 ميساج و 20 خصني نجاوب عليها. دونك اون فوا كنجاوب لي كليون جو باس ا اوتر شوز. حسيت مازال ما فطرتش، زعما فطور مزيان. دونك فيها شويه جو. اي واحد الحاجه كنت كنديرها سي كو جي روسو واحد لابيل عند واحد الكليون قديمه عندي في كازا، اي كانت طلبات مني دي فولوور تاع هذا السيرفيس. هو اول سيرفيس اللي كنديرو سور انترنت، كنت كنبيع لي فولوور الناس سور انستغرام سور فيسبوك ايتترا. اي يلا لونسيت لها واحد لوفر. دونك انا غنوريكم الا كنتو انتريسي، ديتو نوريكم هاد لاسيس واخا ما كتوراش مي بون. دونك انا صيفط لها نوض ديال 2000 فولوور انستغرام. فوالا دونك ها هو غادي ان بروغريس. دونك الا كنتو انتريسي في هاد لو تروك هذا، ما تعرفوش ديروا تابوناو كومونتيو اي لايكيو بارطاجيو لا فيديو رابيدمون. دونك لقيتوني نيت كنقلب على دو نيو برودكت، واحد سميتو واحد لي تروك عجبوني بزاف، سي هما لي لومب. دونك لقيتوني كنشوف لي لومب اللي غادي السلعه جديده اللي غادي ندي بروشينمون ان شاء الله سور علي اكسبريس توجور. دونك كنشوف عرفتي لقيت واحد لا ديفيرونس دو بري سور امازون انكرويابل، فريمون انكرويابل. دونك دابا هادي كتلقاها مينيموم كتلقاها دايره بواحد 30 يورو، هادي شحال دايره $5. دونك فوالا لقيتني كنشوف شنو غادي اين وحدين غادي ندي ايتترا. وي جي با تو مونطري شاك فوا. عرفتو ليدي لقيتني كندير لي جود دو مارشي ديالي، كنشوف لي بري، كنشوف شحال غادي نبيع داكشي اي سي تو. دونك غادي نمشي دابا نفطر نرتاح شويه باقي نرجع للخدمه. فوالا دونك هادي الي ميدي 30. دونك من 6h30 حنا كنخدمو. بون يلا تمشيو معايا، اون فا بروندر لو بتي ديج اونصومبل. نوريكم اش كنفطر. هاد تروك تري سامبا كنديرو انا في الفطور، هكا كيشبعني و ميم سي رابيد. فوالا التليفون يتشارجا. لا عجبوكم بحال نفس هاد الفيديو كنعيشكم كيفاش كندوز لا جورني اون طونك انتربرونور او لا فريلانسور. دونك كيما بغيتو سميوها. عرفتي جاني البرد سي بوغ سا درت الكابيشون ديالي باسكو حسنت البارح il fait froid. دونك فوالا غادي نوجدو المسائل. ماما كندير هاد الاكله هادي بهذاك الخبز اللي تيبقى بايت، مي مبقاليش الخبز بايت. اش كيفير نديرو البان دومي. البان دومي خصني البيض، خصني انا كندير ناخذ 3 مشلومي، كونفيتور، فروماج اي دو لي. ناخذ زلافه فوالا، المقله تسخن، نضرب هادشي، ناخذ البان دومي ديالي 2 طرونش مقادين، غادي ندهن فيهم الفروماج. دابا غادي ندير الكونفيتور،
ديروا اللي بغيتوه سال املو ايتترا. ابخي كناخذ une tranche de poulet في chaque ساندويتش. نحط حيد هنايا غير اش كنجي كندير حتى نسدهم بحال هكا. هادي زيت البلديه. كنجي نلعب هاد البيض ديالي تنغطس فيها لو تروك كامل. دونك حاولوا ما يتقطع لكمش ولا هذا. فهي كيتغطس مزيان اي نحطو لا ميم شوز بوغ لو دوزيام. دونك فوالا نخليه يطيب هنايا نزيد عليه شي شويه في العافيه نخليه يطيب. انا عزيز عليا الحليب نشربو في الصباح مع نسكويك. دونك دايما هادشي اللي كندير. فوالا et ça finalement ça prend pas beaucoup de temps et c'est bon pour la santé et des protéines كاين هذاك الخبز عندي بان كومبلي. فوالا نخليه يطيب. هذا راه بدا تيتحمر. تكون تقابلوهم هادو سينو غادي يبقاو يلصقوا لكم في المقله. فوالا شتي كيفاش كتولي بحال هكا. دونك حتى لافان نوريكم كيفاش غادي. اي فوالا هادشي اللي كيعطيني. دونك كندير داك لو ريست البيض تيبقى فوقو. هكا تيكون الفطور ديالي. انا واجد الدراري تكون شنو دابا فاش يتقاطعوا كاين واحد الكونديسيون واحده اخرى اللي قلتي دابا خاص توقع شي حاجه في دوك البيض اما تطلع ولا تهبط. ديما تكون فيكس لا ولا كونفي لا واش لا استراتيجيه غادي تراعينا حنا في هذا السبوط التعبان. صعيب شويه لان هادو ديك الساعه على حسب الفريم اللي غتدخل فيها عاوتاني. درنا الفريم ديال ساعه ماشي ديال 4 السوايع. درنا الفريم ديال الديلي راه ماشي ديال ساعه فهمتيني. دونك على حسب كيفاش غادي دونك فوالا نتوما شفتوا معايا النهار ديالي كي داز. شنو لي زاكتيفيتي اللي كندير شنو انواع الخدمه اللي تنخدم. شفتوا معايا اون ديتاي شنو كندير. شفتوا معايا لا روتين ديالي ديال الصباح. سكي تري امبورطون داك المورنين روتين. كيعاونك بزاف تورغانيزا. كيعاونك تعطيك واحد الانرجي واحد لو بوست على حساب النهار كامل. يعني تقريبا راه تنخدم تقريبا واحد 16 ساعه في النهار. اي ما تنعياش مي باسكو جيم بيان سو كو جو في. والدراري والبنات الا ما خدمتوش في صغركم وعطيتو لو ماكسيموم ديالكم. انا نقول لكم عندكم دو شو. يا اما غادي تبقاو تخدموا 8 سوايع في النهار بوندون حياتكم كامله يا اما غتخدموا واحد 16 ساعه في النهار بوندون واحد 5 6 10 ماكسيموم. اي في ديك 35 36 غتكون فريمون حققتي داكشي اللي كنتي باغي. عندك لي بيزنس ديالك عندك الباسيف انكم تدخل لك الفلوس بلا ما كتخدم. داك هو لو بيت ديالنا كاملين اخوتي. دونك عطيو لاطاك ما حدكم جون. عطيو لاطاك ما حدكم عندكم لا فورس فهمتيني. ما تبعوش السالاريا. دونك خدموا لقاو دي زيدي جداد سوايي انوفون سوايي كرياتيف. دونك ما تبعوش اللي كنسميوها الرات ريس. دونك اي حاجه كنديروها قرايه خدمه زواج بعد تقاعد داكشي نورمال. بغيتكم تكونوا ديروا داكشي اللي كتبغيو. بغيتكم نهار تبغيو ما تمشيوش للخدمه ما تمشيوش تجلسوا في داركم. يعني ما كاينش اللي كيتحكم فيكم. نهار تبغيو تمشيو تسافروا فين ما بغيتو. ما كاينش اللي غيقول لكم نو نعطيك الكونجي ولا ما نعطيهش لك. شحال تبقى تساينو يجاوبك ولا لا. يعني هذاك بغيتكم تكونوا فريمون فري تحسوا بديك لا ليبرتي بديك الحريه. ما يكونش شي واحد ما يكونوش ديك القيود ولا داك شي حاجه اللي مبلوكياكم. هادشي اللي بغيتكم توصلوا ليه الدراري. نتمنى تكون لا موتيفاسيون لو ميساج وصل. جيسبر تكون لا فيديو فريمون عجباتكم. ما تنساوش تشجعوني باسكو محتاج التشجيع ديالكم باش نكمل في الفيديو. لي كومونتير ديالكم اللي عندكم اي سؤال كنجاوب على كلشي في لي فيديو سور يوتيوب. دونك ما تنساوش غتلقاو كاع لي جروب ديالي هنايا لتحت سور ديال الاي كوميرس سور ديال التريدينغ ديال اي حاجه بور مو كونتاكتي. غتلقاو انستغرام هنايا. دونك جيسبر تكون عجباتكم لا فيديو فريمون فاتكم. اي نشوفكم لا فيديو بروشين ان شاء الله. بيس.